البرزاني ما حدث في البرلمان محاولات غير مسؤولة وغير دستورية تهدف لتعميق المشاكل وانتهاك حقوق الأكراد، مؤكدا أن إقليم كردستان ليس خطا أحمرا بل هو خط الموت. خط من رائحة الموت، إما كردستان وإما الفناء. معتبرا أن الإقليم خط الموت، قائلا: إما كردستان أو الفناء. ما ننجرع من نختار، كل الدنيا تعرفنا، العاطف من تطق يجينا ويلبد بصدنا. شلون معنوياتكم؟ والله مو زين، شوف اخذوا مكاننا، بهدلونا. شوف شو هذولاك حيز الشعبي والاتحادية ضربونا بالشلالة، والله العظيم بهدلونا، والله ما يصير شي. كركوك مال ليش هيك ليش؟ ربي ربي. هو جماعة البيشمركه طاوحوا قدامك هاربين من سنجار. تكلم عن البيشمركه شلون هربوا وركضوا وعافوا الناس. هاي شوف السيارات مالتهم هاي قدام الناس، باوعهم. هذا بيشمركه، شوفه، باوعهم شلون يركضون بيشمركه.